الحمد لله قدم نبينا على كل نبي أرسله، وكتابنا على كل كتاب أنزله، وجعل أمتنا الأخيرة الأولة، فالحمد له والشكر له. لا غنى إلا في طاعته، ولا عز إلا في التذلل له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا مثيل له، ولا كفء له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، وخيرته من أنبيائه ورسله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ما أكرم عبد نفسه بمثل طاعة الله وتقواه، وما أذلها بمثل اتباع الهوى في معصية الله. أبى الله إلا أن يذل من عصاه. فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله عباد الله، فإنكم لعبادته مخلوقون، وعن دنياكم راحلون، وبين يدي ربكم محاسبون، وعن جميع أعمالكم مسؤولون. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، اعلموا رحمكم الله أن الله عز وجل قد اختار لنبيه صلى الله عليه وسلم أفضل الناس بعد الأنبياء، وهم صحابته رضوان الله عليهم. أبر هذه الأمة قلوبا، وأعمقها علما، وأحسنها قولا وعملا. جاهدوا في الله حق جهاده في حياة نبيهم صلى الله عليه وسلم وبعد مماته، فنصر الله بهم الدين وأعز بهم هذا الدين. وكان منهم الخلفاء الراشدون الأئمة المهديون الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. وكان أفضلهم خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وصاحبه في الغار الذي ثبت الله به المسلمين يوم وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، ونصر به الإسلام حين ارتد من ارتد من العرب بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. وكان من بركته على هذه الأمة ونصحه لها ووفور عقله وقوة فراسته أنه استخلف على هذه الأمة وزيره وقرينه عمر بن الخطاب رضي الله عنه. وقد سئل في مرض موته: ماذا تقول لربك وقد وليت عمر بن الخطاب؟ قال: أقول له: وليت عليهم خيرهم. نعم، إنه عمر بن الخطاب أحب الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد أبي بكر الصديق. قال عمرو بن العاص: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أحب الرجال إليه، فقال: أبو بكر. قلت: ثم من؟ قال: عمر. ولد عمر بن الخطاب رضي الله عنه بعد عام الفيل ب13 سنة، أي أنه أصغر من النبي صلى الله عليه وسلم ب13 سنة، وأسلم في السنة 6 من البعثة وهو ابن 27 سنة، وكان من أشراف قريش. وإليه كانت السفارة في الجاهلية، فكانت قريش إذا وقعت الحرب بينهم وبين غيرهم بعثوه سفيرا لهم، وإذا نافرهم منافر أو فاخرهم مفاخر بعثوه منافرا لهم أو مفاخرا لهم. جاء في خبر إسلامه رضي الله عنه أنه قال: ضرب أختي المخاض ليلا، فخرجت من البيت فدخلت في أستار الكعبة، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فدخل الحجر وعليه كساء، فصلى لله ما كتب له، ثم انصرف، فسمعت شيئا لم أسمع مثله، فخرج فاتبعته فقال: من هذا؟ قلت: عمر. فقال: يا عمر، ما تدعني لا ليلا ولا نهارا؟ فخشيت أن يدعو علي، فقلت: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك رسول الله. فقال: يا عمر، أسره
يعني اكتم إسلامك. فقلت لا والذي بعثك بالحق لأعلننه كما أعلنت الشرك من قبل. وأخرج الحاكم والبيهقي عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: خرج عمر متقلدا سيفه فلقيه رجل من بني زهرة فقال: إلى أين تذهب يا عمر؟ فقال: أريد أن أقتل محمدا. قال: وكيف تأمن من بني هاشم وبني زهرة إذا قتلت محمدا؟ فقال: ما أراك إلا قد صبأت، يعني بدلت دينك ودخلت في دين محمد صلى الله عليه وسلم. قال: أفلا أدلك على أعجب من ذلك؟ قال: وما هو؟ قال: أختك يا عمر، أختك وزوجها قد صبأا وتركا دينك. فذهب عمر إلى بيت أخته وكان عندها زوجها خباب بن الأرت رضي الله عنه. فلما سمعوا بحس عمر اختبأ خباب رضي الله عنه. فقال عمر: ما هذه الهينمة؟ يعني ما هذا الصوت الخفي الذي أسمعه؟ وكانوا يقرؤون آيات من سورة طه. فقالوا له: لا شيء عندنا ولكننا نتحدث بحديث بيننا. فقال: لعلكما قد صبأتما. فقال له زوج أخته: يا عمر إن كان الحق في غير دينك. فقام إليه عمر فوطئه وطئا شديدا. فجاءت أخته لتدفعه عن زوجها فلطمها بيده فدمى وجهها. فقالت وهي غاضبة: وإن كان الحق في غير دينك يا عمر إني أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. فقال عمر: أعطوني هذا الكتاب الذي عندكم حتى أقرأه. قالت له أخته: إنك نجس وإنه لا يمسه إلا المطهرون، فقم واغتسل. فقام واغتسل ثم قرأ ما في الكتاب من أول سورة طه إلى قول الله جل وعلا: إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. فقال عمر: دلوني على محمد. فلما سمع خباب قول عمر خرج إليه وقال: يا عمر أبشر يا عمر، فإني أرجو أن تكون دعوة رسول الله صلى الله عليه وسلم لك ليلة الخميس. فقال: وما هي يا خباب؟ قال صلى الله عليه وسلم: اللهم أعز الإسلام بأحب هذين الرجلين إليك، بأبي جهل أو بعمر بن الخطاب. فانطلق عمر حتى أتى الدار التي فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه بعض أصحابه. قال: فطرقت الباب عليهم فخاف القوم في داخل الدار، فخاف القوم لما رأوني. فقال لهم حمزة رضي الله عنه: ما لكم؟ قالوا: عمر. قال: وإن كان عمر افتحوا له الباب، فإن أقبل قبلنا منه وإن أدبر قتلناه بسيفه. فقام إليه النبي صلى الله عليه وسلم فأخذ بمجامع ثوبه فقال له: ما أنت بمنته يا عمر، ما أنت بمنته حتى ينزل الله بك من الخزي والنكال ما أنزل بالوليد بن المغيرة. فقال عمر: إني أشهد أن لا إله إلا الله وأنك عبد الله ورسوله. فكبر أهل الدار تكبيرة سمعها من كان خارج الدار. فقال عمر: يا رسول الله ألسنا على الحق؟ قال: بلى. قال: ففيما الاختفاء؟ لماذا نختفي يا رسول الله؟ فخرجوا في صفين، أحدهما في مقدمته عمر وفي الصف الآخر حمزة رضي الله عنه، حتى دخلوا المسجد فنظرت قريش إليهم فأصابتهم كآبة شديدة لم يصبهم مثلها. قال عمر رضي الله عنه: فسماني رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاروق. وقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: ما زلنا أعزة منذ أن أسلم عمر. وقال رضي الله عنه: كان إسلام عمر فتحا، وكانت هجرته نصرا، وكانت إمامته رحمة. ولقد رأيتنا وما يستطيع أن يصلي إلى البيت أحد حتى أسلم عمر بن الخطاب. فلما أسلم عمر قاتلهم عنا حتى تركونا فصلينا إلى البيت. ويوم أسلمت عز الحق وارتفعت عن كاهل الدين أثقالا يعانيها. قد كنت أعدى أعاديها فصرت لها بنعمة الله حصنا من أعاديها. خرجت تبغي أذاها في محمدها، وللشريعة جبار يواليها. سمعت سورة طه من مرتلها فزلزلت نية قد كنت تنويها. فأنت في زمن المختار منجدها، وأنت في زمن الصديق منجيها رضي الله عنه وأرضاه. قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: ما علمت أحدا
هاجر إلى المدينة إلا مختفيا إلا عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فإنه لما هم بالهجرة تقلد سيفه وأخذ رمحه وقوسه وأتى الكعبة وأشراف قريش حولها، فطاف 7 بالبيت ثم صلى ركعتين عند المقام، ثم أتى إلى حلقاتهم حلقة فقال لهم: شاهة الوجوه، من أراد أن تثكله أمه أو ييتم أولاده أو يرمل زوجته فليلقني وراء هذا الوادي. قال: فما تبعه أحد منهم. كان رضي الله عنه شجاع لا يخاف في الله لومة لائم. قال له النبي صلى الله عليه وسلم: إن الشيطان ليخاف منك يا عمر. وقال حذيفة رضي الله عنه: والله ما أعرف رجلا لا تأخذه في الله لومة لائم إلا عمر بن الخطاب. وكان مع شدة قوته وهيبته رضي الله عنه إلا أنه كان وقافا عند حدود الله شديد الخوف من الله. قال ابن عمر رضي الله عنه: ما رأيت عمر غضب قط ما رأيت عمر رضي الله عنه غضب قط فذكر عنده الله جل وعلا أو قرأ إنسان عنده آية من القرآن إلا وقف عندها ووقف عما يريد. وقال بلال لأسلم رضي الله عنه: يا أسلم كيف تجد عمر بن الخطاب؟ يا أسلم كيف تجد عمر بن الخطاب؟ قال: يا بلال عمر خير كله هو خير الناس، إلا أنه إذا غضب فهو أمر عظيم. فقال بلال رضي الله عنه: لو كنت عنده إذا غضب قرأت عليه القرآن حتى يذهب عنه غضبه. وقال أنس رضي الله عنه: دخلت حائطا فسمعت عمر رضي الله عنه يقول وبيني وبينه جدار يقول لنفسه: يا عمر بن الخطاب يا أمير المؤمنين، والله لتتقين الله أو ليعذبنك الله. وفي يوم قائض شديد حره رأى عثمان بن عفان رضي الله عنه رجلا متلثما بردائه يسوق بكرتين من الإبل، فقام وأخرج رأسه فإذا لفح السموم في وجهه، وأعاد رأسه وانتظر حتى مر به هذا الرجل فإذا هو أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه. فقال له عثمان: ما أخرجك الساعة يا أمير المؤمنين؟ قال: بكران من إبل الصدقة تخلفا فأردت أن ألحقهما بالحمى وخشيت أن يسألني الله عنهما. فقال له عثمان: أنا أكفيك يا عمر، وتعال إلى الظل والماء. قال: عد إلى ظلك يا عثمان. ومضى في طريقه رضي الله عنه. ولما جيء له بمال الفيء قال: والله الذي لا إله إلا هو ما أحد إلا وله في هذا المال حق ونصيب، ولأعطين الراعي نصيبه منه وهو في جبل صنعاء ودمه في وجهي. قف أيها التاريخ، سجل صفحة غراء تنطق بالخلود الكامل، حرك بسيرته القلوب وهزها بشمائل الفذ الإمام العادل. كان رضي الله عنه قوي الإيمان شديد البأس في الحق، قد ملأه الله جل وعلا حكمة وعلما وإيمانا، وكان سدا منيعا دون الفتن، فما أقبلت الفتن إلا بعد موته رضي الله عنه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: هذا غلق الفتن، يعني سدها وحجابها، هذا غلق الفتنة. وأشار بيده إلى عمر: لا يزال بينكم وبين الفتنة باب شديد الغلق ما عاش بينكم هذا الرجل. ولقد رأى فيه النبي صلى الله عليه وسلم رؤى كثيرة تدل على فضله وعلو كعبه وعظيم منزلته. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بين أنا نائم رأيتني في الجنة فإذا امرأة تتوضأ إلى جانب قصر، فقلت: لمن هذا القصر؟ قالوا: لعمر بن الخطاب. فذكرت غيرتك يا عمر، ثم وليت مدبرا. فبكى عمر رضي الله عنه وقال: أعليك أغار يا رسول الله. وعن ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بين أنا نائم شربت اللبن حتى أنظر الري يخرج من تحت أظفاري، ثم ناولته عمر، فقالوا له:
فما تفسيره يا رسول الله؟ قال: العلم. وقال ابن مسعود رضي الله عنه: لو أن علم عمر وضع في كفة ميزان ووضع علم أحياء الأرض في كفة لرجح علم عمر بعلمهم، ولقد كانوا يرون أنه ذهب ب9 أعشار العلم. وقال حذيفة رضي الله عنه: كأن علم الناس كان مدسوسا في حجر عمر رضي الله عنه. وقال ابن مسعود رضي الله عنه: إذا ذكر الصالحون فحي هلا بعمر، إن عمر كان أعلمنا بكتاب الله وأفقهنا في دين الله جل وعلا. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بين أنا نائم رأيت الناس عرضوا علي عليهم قمص جمع قميص، فمنها ما يبلغ الثدي ومنها ما يبلغ دون ذلك، وعرض علي عمر بن الخطاب رضي الله عنه وعليه قميص يجره. قالوا: فما أولته يا رسول الله؟ قال: الدين. وقال عليه الصلاة والسلام: يا ابن الخطاب والذي نفسي بيده ما لقيك الشيطان سالكا فجا قط إلا سلك فجا غير فجك. في الجاهلية والإسلام هيبته تثني الخطوب فلا تعدو عواديها، أغنت عن الصارم المسلول درته، فكم أخافت غوي النفس عاتيها. قد فرت الجن من لقياك يا عمر، إن الشياطين تخشى بأس مخزيها. أخاف حتى الذراري في ملاعبها، وراع حتى الغواني في ملاهيها. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. أما بعد أيها المؤمنون، لقد كان إسلام عمر رضي الله عنه فتحا، وكانت هجرته نصرا، وكانت إمامته رحمة، فقد نصر الله به الدين وأعلى راية السنة وفتح به الأمصار، وهو المحدث الملهم رضي الله عنه الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم: لو كان بعدي نبي لكان عمر بن الخطاب. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الله لم يبعث نبيا إلا كان في أمته محدث، وإن يكن في أمتي منهم فهو عمر بن الخطاب. قالوا: يا رسول الله كيف محدث؟ قال: تتكلم الملائكة على لسانه. وقال عليه الصلاة والسلام: لم أر عبقريا من الناس يفري فرية. وقال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: ما كنا نبعد أن السكينة تنطق على لسان عمر. وكم رأى الفاروق رأيا أو خطر على باله خاطر فيأتي الوحي مؤيدا لرأيه، فقد وافقه القرآن في أكثر من حادثة، وأيد رأيه في كثير من الأحيان، كما قال مجاهد رضي الله عنه قال: كان عمر يرى الرأي فينزل به القرآن. وعن ابن عمر قال: ما قال الناس في شيء وقال فيه عمر إلا جاء القرآن بنحو ما يقول عمر. وقال هو عن نفسه رضي الله عنه: وافقت ربي في 3. قلت: يا رسول الله لو اتخذنا من مقام إبراهيم مصلى، فنزل قول الله جل وعلا: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وقلت: يا رسول الله يدخل على نسائك البر والفاجر، فلو أمرتهن أن يحتجبن عن الناس، فنزل قول الله جل وعلا: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. وفي 3: لما اجتمع نساء النبي صلى الله عليه وسلم في الغيرة، فقلت: عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن، فنزل قول الله جل وعلا: عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن. ومن موافقات القرآن له رضي الله عنه وتأييده لرأيه ما جاء عنه رضي الله عنه في تحريم الخمر. قال رضي الله عنه: اللهم بين لنا في الخمر بيانا شافيا. وكانت الخمر في ذلك الوقت لم تحرم تحريما
تحريما كليا، فأنزل الله قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. ومن موافقات القرآن له رضي الله عنه ما جاء في الصحيح عنه أنه قال: لما توفي عبد الله بن أبي سلول دعي رسول الله صلى الله عليه وسلم للصلاة عليه، فقام ليصلي عليه، فقمت حتى وقفت في صدر النبي صلى الله عليه وسلم، فقلت: يا رسول الله، أو على عدو الله تصلي؟ يا رسول الله، أو على عدو الله ابن أبي القائل يوم كذا كذا وكذا؟ فوالله ما كان إلا يسيرا حتى نزل قول الله جل وعلا: ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. ومن موافقات القرآن له ما جاء في قصة الإفك لما استشار النبي صلى الله عليه وسلم بعض أصحابه في عائشة رضي الله عنها، قال عمر: يا رسول الله، من زوجكها؟ قال: الله جل وعلا. قال: أفتظن أن ربك دلس عليك فيها؟ سبحانك، هذا بهتان عظيم. فأنزل الله آيات البراءة وفيها قوله جل وعلا: ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا، سبحانك، هذا بهتان عظيم. وموافقات القرآن له كثيرة رضي الله عنه، أوصلها بعض أهل العلم إلى أكثر من 20. فرضي الله عن المحدث الملهم الإمام العادل، كان رضي الله عنه شديد الخوف من الله، حتى إن المتأمل في سيرته ليظن أن النار ما خلقت إلا لعمر، فقد كان شديد البكاء من خشية الله، وكان يرى في وجهه خطان أسودان من كثرة البكاء، وكان شديد الخوف على نفسه، حتى إنه كان ليسأل الناس عن حاله ويلح عليهم في كشف عيوبه، حتى قال لحذيفة رضي الله عنه: نشدتك الله بحق الولاية عليك، كيف تراني يا حذيفة؟ قال: ما علمت إلا خيرا. وكان عادلا في رعيته حريصا عليهم، يؤدب الظالم وينصف المظلوم، وكان يطوف في الأسواق ويتجول في طرقات المدينة بالليل ومعه الدرة يؤدب بها الناس، وكان مشغولا بأمر المسلمين في ليله ونهاره. أما نهاره ففي سياسة الناس وإدارة الدولة وقضاء الحاجات وفض الخصومات، وأما ليله ففي حراسة المدينة ورعاية إبل الصدقة ومراقبة بيت مال المسلمين. وكان يتردد على امرأة عمياء في أقصى المدينة يصلح حالها ويكنس بيتها، وربما رأيته على ظهره طعاما يحمله للفقراء. وكان حريصا جدا على تحقيق العدل حذرا من الوقوع في الظلم، وكان يقول: والله لو عثرت بغلة في العراق لخشيت أن يسألني الله عنها، لما لم تصلح لها الطريق يا عمر؟ ولما كثرت رعيته واتسعت رقعة الإسلام في عهده وكبرت سنه رضي الله عنه، جعل يكثر من هذا الدعاء، يقول في دعائه: اللهم كبرت سني وضعفت قوتي وانتشرت رعيتي، فاقبضني إليك غير مضيع ولا مفرط. وكان يقول في دعائه أيضا: اللهم ارزقني شهادة في سبيلك واجعل موتي في بلد رسولك. قال معدان بن أبي طلحة رضي الله عنه: خطب عمر فقال: رأيت فيما يرى النائم كأن ديكا نقرني نقرة أو نقرتين، وإني لا أراه إلا حضور أجلي، وإن قوما يأمروني أن أستخلف، يعني أجعل خليفة بعدي، وإن الله جل وعلا لا يضيع دينه، فإن عجل بي أمر فالخلافة شورى بين هؤلاء الستة الذين توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو راض عنهم. قال الإمام الزهري رحمه الله: كان عمر رضي الله عنه لا يأذن لسبي قد بلغ أن يدخل المدينة، يعني من السبايا الذين سباهم المسلمين غير المسلمين، لا يأذن لسبي قد بلغ في سنه أن يدخل المدينة، حتى كتب إليه المغيرة بن شعبة وهو وال على الكوفة، يذكر له غلاما عنده جملة من الصنائع، ويستأذن أمير المؤمنين أن يدخله المدينة، ويقول له: ائذن له يا أمير المؤمنين. فأذن له،
فأرسله المغيرة إلى المدينة، وضرب عليه المغيرة 100 درهم في الشهر، فجاء إلى عمر يشتكي شدة الخراج، فقال له عمر: ما خراجك بكثير؟ فخرج ساخطا على عمر. وكان من الفرس الذين بقوا على المجوسية يضمرون الحقد والكراهية لقائد الدولة الإسلامية التي أسقطت إمبراطوريتهم ودحرت جيوشهم. فقال له عمر يوما من الأيام: إني سمعت أنك تقول: لو أشاء لصنعت رحا تطحن بالريح. فالتفت إلى عمر عابسا وقال: لأصنعن لك رحا يتحدث بها الناس. فلما ولى قال عمر لأصحابه: توعدني العبد آنفا. وفي يوم من الأيام اشتمل هذا العبد بثيابه وأخذ خنجرا لها رأسين، وهو عبد مجوسي يقال له أبو لؤلؤة، فاختبأ بزاوية من زوايا المسجد في ظلمة الليل، فلم يزل هنالك في الليل حتى خرج عمر يوقظ الناس للصلاة. فلما صف الناس للصلاة وقف قريبا من عمر، فلما كبر عمر وكبر الناس للصلاة طعنه 3 طعنات، فسقط عمر رضي الله عنه في محرابه، وطعن معه 13 رجلا، فمات منهم 6 في الحال. فلما علم أنهم قادرون عليه طعن نفسه بخنجره فمات. وحمل عمر إلى أهله، وتقدم عبد الرحمن بن عوف وصلى بالناس صلاة خفيفة، فصلى عمر في بيته وجرحه ينزف دما. فلما أيقن بموته أوصى بالخلافة في 6 من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، وأعتق كل عبيده، ودخل عليه الناس يبشرونه بالجنة ورضوان الله تعالى، فقال لهم: إن المغرور من تغرونه، والله لو أن لي ملء الأرض ذهبا لافتديت به من هول المطلع. ودخل عليه عبد الله بن عباس رضي الله عنهما فقال له: هنيئا لك يا عمر الجنة. فقال: غر غيري يا ابن عباس. ثم التفت إلى ابنه عبد الله فقال له: يا عبد الله، ضع خدي على الأرض. فكره عبد الله أن يضع خد أبيه على الأرض، فقال: يا عبد الله، ضع خدي على الأرض لا أم لك. فوضع خده على الأرض حتى اختلطت لحيته بالتراب، وهو يبكي ويقول: ويل لعمر، ويل لعمر، وويل لأم عمر إن لم يتجاوز الله عنه. وقد ذهل الناس بموته ذهولا عظيما، فلم يرى أحدا إلا باكيا. قال طلحة رضي الله عنه: والله ما من أهل بيت من المسلمين إلا وقد دخل عليهم في موت عمر نقص في دينهم وفي دنياهم. وقالت أم أيمن رضي الله عنها: اليوم ضعف الإسلام، اليوم ضعف الإسلام. وصدقت رضي الله عنها، فإن الفتن لم تظهر في المسلمين إلا بعد وفاته رضي الله عنه. ودفن رضي الله عنه يوم الأحد سنة 23 للهجرة، دفن بجانب صاحبيه رضي الله عنه وأرضاه. اللهم ارض عن عمر بن الخطاب، اللهم ارض عن عمر بن الخطاب، اللهم ارض عن عمر والعن من لعن عمر. اللهم اجزه عن المسلمين خير ما جزيت واليا عن رعيته. اللهم ارض عنه وعمن ترضى عنه يا ذا الجلال والإكرام، واحشرنا معه في زمرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم إنا نسألك طول العمر على طاعتك. اللهم اغفر لنا ما سلف منا وكان، وتب علينا يا رحيم يا رحمن. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم الطف بأمة محمد أجمعين، اجمع شعثهم ووحد صفهم وقو كلمتهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.